السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم على قناة صحي ولذيذ. إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة، ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي كما العادة راح يكون متنوع بالوصفات والأفكار. وأول وصفة راح نشاركها معكم هي طاجين بالخضار. هذا الطاجين تقدروا ديروه باللحم ولا بالدجاج ولا بالسمك، ولا تقدروا ديروه غير الخضر وحدها. يعني شاركت معكم من قبل الطاجين بالخضار بهذه الطريقة، راني مولفة نديرها بدون لحوم ويجي بنين بزاف بزاف. كما شفتوا في الطاجين درت كمية من زيت الزيتون ونضيف معها الماء. دائما كما نوصيكم مع زيت الزيتون نضيفوا الماء والنار تكون هادئة جدا. يعني كي طيبوا على نار هادئة اولا زيت الزيتون تاعكم راح يتحرق، ثانيا راح تحافظوا على الطاجين تاعكم، وثاني الماكلة طيب لكم على الهادي وطيب لكم بنينة. هنا كما شفتوا بعد ما خليت هذاك زيت الزيتون يسخن شويه ضفت عليه قطعه تاع اللحم، غطيت على الطاجين وخليتها لمده 5 دقائق. من بعد نقلبها ونضيف عليها البصل والثوم. بالنسبه للبصل عندي نصف حبه كبيره قطعتها لقطع صغيره. كما تقدروا تفرموا البصل تاعكم، اذا ما بغيتوش يكون هكا باين تفرموه ناعم. وبعدها ضفت التوابل، عندي الملح، الفلفل الاسود، سكنجبير اللي هو زنجبيل بودره، الكركم، وقزبر مطحون أو حبوب القزبر مطحونين. ونضيف أيضا القزبر والمعدنوس مفرومين. تقدروا تضيفوا أيضا عود تاع القرفة. خلطت جيدا هذوك التوابل مع البصل. راح نضيف كوب تاع الماء اللي يكون دافي. كي تمرقوا الطاجين تاعكم دائما تمرقوا بالماء اللي يكون ساخن ولا دافي، ما يكونش يغلي وما يكونش بارد. نغطي على الطاجين ونخليه يطيب لمدة نصف ساعة، يعني حتى يطيب هذاك اللحم نص طياب. عاد نضيف الخضار. إذا كنتو درتو السمك فراح ديروا الخضار من الأول مع السمك، لأن السمك بالخف يطيب. هنايا بعد ما فاتت نصف ساعة حليت على الطاجين. راح نحي هنايا كمية من المرق باش نضيفها على الخضار، تجيني بنينة كي نضيف عليها المرق. تقدروا تصفوا هذيك المرق يعني والبصل تعودوا تضيفوه في الطاجين. بالنسبة للخضر هنايا ضيفوا الخضر اللي تكون عندكم. أنا هنا درت البصل، البطاطا، الجزر والكابوية الخضراء. تقدروا ديروا كابوية حمراء، البطاطا حلوة، بطاطا قصبية. نحاول نستف الخضر بهذه الطريقة ولا بأي طريقة نتوما يعني تفضلوها. ضفت تاني كمية من الجلبان وضفت هذاك المرق فوق الخضار وهذاك البصل اللي بقالي. يعني بعد ما صفيت المرق نعاود نضيفه في الطاجين. نضيف شوية تاع القزبر والمعدنوس ونغطي على الطاجين ونخليه على نار هادئة حتى يزيد يكمل هذاك اللحم طياب وتاني الخضرة طيب. وهذا هو الطاجين تاعنا بعد ما طاب. جا واحد الطاجين بنين بزاف، وهذيك المرقة جات خاطرة ومعسلة وبنينة بزاف بزاف. كما قلت لكم تقدروا ديروه حتى بدون لحوم ويجي بنين بنين، يعني غير جربوه. وراح نعاود نشارك معكم طاجين بالخضار بدون لحوم ان شاء الله. رفقته هنايا بهذا المطلوع تاع السميد القمح الكامل وبالخميرة الطبيعية. شوفوا كيفاش يجي خفيف وفارغ من الداخل وبالخميرة الطبيعية. يعني هاد العجينة اللي تبات ليلة كاملة وهي تخمر. شوفوا المطلوع كيفاش يجي، صدقوني يجي خفيف ورائع كما راكم تشوفوا، وما فيهش نهائيا هذيك الحموضة الزايدة تاع الخميرة الطبيعية. شاركتكم في القناة الثانية طريقة تحضير مطلوع بسميد القمح الكامل، راح نخلي لكم الرابط لتحت في صندوق الوصف. وهذه الطريقة تاع التخمير ليلة كاملة راح نشاركها معكم أيضا قريبا في القناة الثانية اللي هي قناة المخبوزات. راح نخلي لكم الرابط لتحت في صندوق الوصف وأيضا في أول تعليق مثبت. وهنايا راح نشارك معكم واحد الكيك أو بسكوي، هو سينابون كيك يعني بطعم القرفة وبمكونات بسيطة، ما فيهش لا سكر ولا زبدة ولا زيت ولا حليب. وراح تحصلوا على واحد البسكوي ولا كيك خفيف بزاف. راح نحتاج فيه 2 حبات بيض نضيف عليهم رشة ملح، ربع ملعقة صغيرة من مسحوق الفانيليا الطبيعي، وراح نضيف عليهم 100 غرام
من كومبوت البعويد أو الإيجاز، تقدروا تستبدلوه بكومبوت تاع التفاح. هنا بالنسبة اللي يبغوا يعرفوا شحال المقدار بالملعقة، حوالي 3 ملاعق كبار. هذا إيجاز اللي كنت قطعته، قشرته وقطعته وطيبته في شوية تاع الماء بدون سكر، وبعد ما طاب طحنته بنفس الطريقة ديروها مع التفاح. تقدروا حتى تستبدلوا الكومبوت بحبة تاع الموز اللي تكون طرية وتهرسوها جيدا بالشوكة حتى يولي القوام تاعها ناعم. هنا كما راكم تشوفوا نخلط الخليط جيدا، نستعمل فقط الخلاط اليدوي، وبعدها نضيف ملعقة صغيرة من بيكربونات الصوديوم، نضيف عليها قليل من الخل باش نفعل هذيك البيكربونات، ونخلطها جيدا مع الخليط، يعني باش الكيك تاعي يتنفخ ويجيني خفيف. يعني مستعملتش الخميرة، البديل تاعها هو البيكربونات. ضفت هنايا ربع ملعقة صغيرة من القرفة، يعني راح نسم هاد الكيك بالقرفة. تعرفوا الطعم تاع كومبوت التفاح ولا الإيجاز مع القرفة يكون مناسب ويجي بنين بزاف. راح نضيف هنايا الفارينة، راح نستعمل فارينة الشوفان اللي هي شوفان مطحون ناعم حتى يولي على شكل فارينة، ونخلط جيدا. أنا تقدروا تستبدلوا الشوفان بالشعير، يعني حضرتها مرة بالشعير وجت رائعة أيضا. راح نضيف 100 غرام من فارينة الشوفان، نضيفها تدريجيا ونخلط. وراح نجيب القالب اللي راح نطيب فيه هذا الكيك. بالنسبة للمقاس تاع هذا القالب هو 19 على 13 سنتيمتر. إذا بغيتوا تستعملوا قالب كبير راح تضاعفوا المقادير طبعا. بالنسبة للقالب كنت دهنته بزبدة طبيعية ورشيت عليه قليل من فارينة الشوفان. نفرغ هذاك الخليط تاع الكيك، وهنا تقدروا تطيبوا الكيك تاعكم بهذا الشكل، يعني ومن بعد في الأخير تزينوه. أنا هنا راح نضيف إضافة اللي تقدروا تستغنوا عليها، يعني حتى بلا هاد الإضافة والكيك تاعكم يجيكم بنين، لكن إذا ضفتوا هاد الإضافة كيك تاعكم يجيكم رائع بزاف بزاف. أنا عندي ملعقة كبيرة من الزبدة ما يعادل 40 غرام. أنا استعملت زبدة طبيعية يعني زبدة حيوانية. ضفت عليها ملعقة صغيرة من العسل، أنا استعملت عسل طبيعي، تقدروا تستبدلوها بعسل التمر يعني دبس التمر. وعندي ملعقة صغيرة من القرفة. نخلط جيدا هذا الخليط حتى نتحصل على هذا القوام الكريمي. تقدروا حتى تستبدلوا الزبدة طبيعية بزبدة اللوز ولا زبدة الفول السوداني. هنايا بعد ما تحصلت على هذيك الكريمة نحطها في بوش ونمشيها على سطح الكيك بهذه الطريقة، يعني نديرو خطوط عشوائية. وراح ندخله يطيب في فرن اللي كيما العادة نكون شعلته سخون من قبل. في الأول راح نطيبها على درجة حرارة مرتفعة، يعني 180 إلى 190 فقط ل5 دقائق الأولى. غير يبدأ يتنفخ نقص للنار، يعني 4 إلى 5 دقائق نقص للنار، نخليه يطيب على درجة حرارة أقل من المتوسطة، يعني 120 إلى 130. نخليه لمدة 20 دقيقة ونشوف، يعني نراقب الكيك إذا كان طاب. يعني بعد 20 دقيقة ندخل السكين في الكيك ونشوف إذا كان خرج ناشف يعني طاب. وفي هذا الوقت راح نحضر معكم مشروب الكركديه. هذا النبتة المفيدة بزاف بزاف، هذا هو الشكل تاعها، يكون اللون تاعها أحمر وسموها الكركديه، يعني هي عبارة على زهرة فوائدها كبيرة بزاف بزاف. ننصحكم تطلعوا عليها، غنية بمضادات الالتهاب، مضادات الفيروسات، مضادات الأكسدة، وغنية أيضا بالمعادن والفيتامينات، ومن أهمها فيتامين سي اللي يساعد على تقوية جهاز المناعة في الجسم، وهذا اللي يقلل من الإصابة بنزلات البرد. بالنسبة للناس اللي دايرين الرجيم، مشروب الكركديه مناسب جدا لأنه لا يحتوي على أي سعرات حرارية، بالإضافة أنه يساعد على إنقاص نسبة من الدهون في الدم، ويعمل أيضا على تقليل مستوى السكر في الدم. يعني إذا شربتوا هذا المشروب مع حاجة حلوة ولا بعدها راح ينقص من امتصاص السكر.
ومشروب الكركديه أيضا يعمل على تحسين عملية الهضم وتنظيم حركة الأمعاء، وبالتالي الوقاية والتخفيف من الإمساك. ومن أهم خصائص مشروب الكركديه أيضا الحماية من أمراض القلب والشرايين وارتفاع ضغط الدم، وفوائد أكثر وأكثر. ما قلت لكم ننصحكم تطلعوا عليها، أنا فقط أعطيتكم ملخص صغير على فوائد هذا المشروب أو لهذا نبتة الكركديه اللي تقدروا تشربوها مشروب ساخن ولا مشروب بارد. أنا اليوم حضرتها مشروب ساخن كما شفتوا، غسلت هذه النبتة وبعدها ضفت عليها الماء الساخن وخليتها يعني لمدة 10 دقائق، ونكون تحصلت على مشروب ساخن ومفيد. ونرجعوا للكيك تاعنا بعد ما طاب. هذا هو الشكل تاعه كما راكم تشوفوا. قطعت معكم الكيك باش تشوفوا شحال جا خفيف بزاف بزاف، وبنة روعة روعة، بنة تاع القرفة مع هذاك الكومبوت تاع البعويد أو الإيجاص، واحد الطعم رائع. والخفة كما راكم تشوفوا خفيفة بزاف بزاف، يعني كيكة اسفنجية وبسيطة. حتى هذيك الكريمة تاع الزبدة والعسل تقدروا تستغنوا عليها، ديروا الكيكة يعني بدون كريمة تكون بنينة تاني. في الأخير هنا راح نضيف إضافة يعني باش نعطيها الطعم تاع السينابون كيك. ضفت كريمة الجبن الطبيعي اللي خلطتها مع العسل، تحصل على هذه الكريمة، وضفت رشة من القرفة. وهذا اختياري، يعني فقط نعطيكم أفكار لتقديم كيكات هكا تكون صحية وراقية، تقدروا تقدموها حتى للضيوف. وقدمتها مع مشروب الكركديه اللي كان مشروب لذيذ والأهم أنه مفيد. هنا نكون وصلت لنهاية الفيديو. كانت هذه هي الوصفات لنهار اليوم، نتمنى تكون نالت إعجابكم. هنا نقول لكم بسلامة، تهلاو في روحكم وفي صحتكم. نتلقوا فيديو آخر وصفات جديدة بإذن الله، والسلام عليكم.